بسم الله الرحمن الرحيم. دونك في لابارتي الاولى كنا حسبنا في هذا ليكزيرسيس تاع لي فيلتر باسيف، حسبنا لا فونكسيون دو ترانسفير. باردون، لقيناها 1 sur 1 plus JRC اوميغا plus 2 sur J plus RC اوميغا. دابا غادي نشوفو نيتيديو الحالات من تكون في لا هوت فريكونس ولا باس فريكونس. تري هوت فريكونس بالنسبه لتري هوت تري هوت دونك تري هوت فريكونس. شنو معناتها تري هوت فريكونس؟ مي تكون عندنا تري هوت فريكونس شنو معناتها؟ الكوندونساتور كي غادي يولي؟ الكوندونساتور غادي يكون بحال واحد الخيط، يعني لا فريكونس تكون كبيره، يعني لان دوك لي زارماتور هاد الخوا اللي بين هاد الاسباس هذا الاسباس هذا هنا هو غير صغير، ولكن ملي تكون لا تري هوت فريكونس داك لو سينيال كيفوت، دونك غادي يكون الكوندونساتور غادي يكون بحال خيط. سي بون. دونك هنا غير كي غادي تولي عندنا هنا واش كانت عندنا بعدا؟ كانت عندنا هنا كوندونساتور. سي بون. كانت عندنا هنا اون ريزيستانس، كانت عندنا في اس، وهنايا هنا في او، وهنا في اس، هنا ار سي كوندونساتور، هنا عندنا اون ريزيستانس. مي تكون قلنا تري هوت فريكونس تي اش تي، مي تكون تري هوت فريكونس هذا كي غادي يولي هكذا اون ريزيستانس. كوندونساتور غادي يولي بحال ان فيل. دونك هذيك لا ريزيستانس il va se court-circuiter avec le fil. غادي يكون ان بوكلاج فيرمي. il va se court-circuiter بحال تماس، بحال اللي درنا ان كور سيركوي. ملي كتلاقيو جوج خيوطه في هذاك في لو ريزو ديالكم كيكون كنقولوا ان كور سيركوي. هنا ريزيستانس وهنا ريزيستانس، يعني هنا دونك غادي يولي لنا هنايا في اس في او وهنا في اس. دونك غادي تولي لنا بحال هكذا، بحال ان فيل عادي. دونك ملي يكون ان كور سيركوي يولي غير ان فيل. هنا ار، هنا في او، هنا في اس. دونك هنا هاد لو بوين هو هاد لو بوين، هاد لو بوين هو هاد لو بوين. دونك في او ايكال في اس. دونك في هاد الحالة في او ايكال في اس. سي بون. دونك في هاد الحالة بور تري هوت فريكونس هنا في او ايكال في اس، وهنا لا فونكسيون دو ترانسفير ديالنا هي في دو سورتي sur V d'entrée qui est égal à 1. C'est bon. Pour très basse fréquence, qui غادي يولي le condensateur ديالنا غادي يولي ملي تكون une très basse fréquence، يعني لا فريكونس صغيرة بزاف، غادي يكون هذاك بحال لو سينيال ما يفوتش، غادي يولي بحال ان انتريبتور اوفير. سي بون. عقلوا عليها، ملي يكون très basse fréquence لو سينيال ما يفوتش في الكوندونساتور. دونك كي غادي تولي لنا غادي تولي لنا هنا لا ريزيستانس، وهنايا غتكون اوفيرت، وهنا عندنا اون ريزيستانس. باردون. هنا قلنا في او وهنا قلنا في اس. دونك كي غادي يولي الشيما ديالنا تولي هنا اون ريزيستانس وهنا اون ريزيستانس، هنا في او وهنايا في اس. دونك نطبقو لو تيوريم تاع الديفيزور دو طونسيون. قلنا في اس هنا ار وهنا ار، في اس سور في او، في اس سور في او. قلنا لا ريزيستانس ديال في اس اللي متعلقه بفي اس، لان في اس ايكال ار اي سور لا ريزيستانس تاع في او.
هاد في او كتحكم في جوج تاع لي ريزيستونس، في هادي وفي هادي. سي بون. دونك سور ار بلس ار، لان في الحقيقه هذيك في اس شنو هي؟ هنا عندنا واحد الكورون اي، في اس هي ار فوا اي، و في او هي ار فوا اي بلس ار فوا اي. هادي وهادي، لان الكورون راه كيسيركولي هنا لو ميم كورون اي. سي بون. باردون، كي تيكالا ار اي سور ار بلس ار فوا، يعني شرحتها مزيان في لا فيديو اللي قبل. اي مع الاي تمشي تولينا ار سور ار بلس ار، كي تيكالا ار سور دو ار. دونك في اس الفونكسيون دو ترانسفير ديالنا اش تيكال في اس سور في او تيكالا ان دومي. سي بون. دابا غادي نمشيو لو غان اون ديسيبل. لو غان اون ديسيبل par définition هي 20 log du module de h. نعرفو مثلا يكون عندنا واحد الكومبلكس زد تيكالا ا بلس جي بي سور ا بريم بلس جي بي بريم. لو موديل ديالو هو الموديل ديال هذا. دونك زد، لو موديل تاع زد، لو كومبلكس ديالنا هو راسين دو ا كاري بلس بي كاري. لو موديل تاع الفوقاني على الموديل تاع التحتاني، يعني راسين سور راسين، راسين دو ا سور راسين دو بي هي راسين دو ا سور بي. راسين دو ا سور راسين دو بي هي راسين دو ا سور بي. سي بون. égal racine de a sur b. C'est bon. Donc a carré plus b carré sur a prime carré plus b prime carré. Donc هنا غادي نطبقوها. Le gain en décibels هي 20 log اش ديالنا قلنا خرجت لنا r 1 plus 1 plus jrc oméga 1 plus jrc oméga sur 2. المهم راني خرجتها في الفيديو اللي قبل، تقدروا تشوفوه. سي اوميغا qui est égal par définition قلنا 20 log de racine a carré هي 1 carré plus rc oméga carré sur هذه a هي 2 carré a prime plus rc oméga carré qui est égal à racine 1 plus rc oméga carré sur 4 plus rc oméga carré. Par définition, on a log de racine de x هي log de x à la puissance 1 demi هي 1 demi log de x. هذه نجيو نطبقوها هنا. Le gain en décibels est égal، نطبقوها هي 1 demi fois 20 fois log. هنا نسيت 20 log 20 log pardon log de 1 plus rc oméga carré sur 4 plus rc oméga carré. C'est bon. Donc دونك هنا غادي تراجعوا هاد لابارتي. مانيش عارف كانت البوز، غادي تراجعوا هاد لابارتي باش ندخلوا في لو تراساج نتاع لو غان اون ديسيبل، بليتو لو تراساج نتاع لو غان اون ديسيبل اون فونكسيون دو لوغ دو اوميغا سور اوميغا زيرو. سي بون. دونك حاولوا تراجعوا هادي باش من ندخلوا في لو تراساج تكونوا عارفين لو باغاج اللي فات قبل. سي بون. دونك بون كوراج.